السلام عليكم، معكم اسماعيل وجيت نقدم لكم اليوم la symbolique ديال العدد 8. العدد 8 كيرمز بالاساس للتوازن الكوني، l'équilibre cosmique، حيت le 8 8 هو اللي كيكون الوساطه، اللي كيدير la médiation ما بين le cercle et le carré، ما بين الدائرة والمربع، يعني ما بين السماء والارض، كيكون هو l'équilibre ديال التوازن. هذاك الشيء علاش كيستعملوه العديد ديال الثقافات في العالم كامل، بحال البوذيين الهنود في ديك la roue ديال الكارما ديالهم عندها 8 ديال les rayons، كذلك les Celtes، عند les Chinois في I Ching. و يمكننا دغيا نحسو بان 8 كيرمز لهاد l'équilibre، حيت كتشوف بان مثلا 8 هي 4 زائد 4، وهادو كيتشافوا، c'est des miroirs، يعني ساهله. من بعد عندك كاين واحد التوازن اللي كاين ما بين الخمسة وثلاثة، حيت الخمسة كنا شفناها هي الرمز ديال الانسان، وثلاثة هي ديال السماء، يعني هنايا فين يمكن يكون واحد التوازن. هي كذلك ما بين 6 زائد 2، يعني 6 كنا شفناه هو ديال الحب وديال الكمال، والحب والكمال ما بين جوج ديال الاطراف، يعني يمكن لك تلخصهم في هاد الجوج. واخيرا هو ديال ما بين السبعة والواحد، كنا شفنا بان بالسبعه هي كمل le cycle، يعني الواحد دار الدورة كاملة ورجع لبلاصتو، غير هو il a créé entre-temps 6 زائد 1، يعني هو le chiffre 7 ديال الكملات، وخصك تبدا شي حاجة جديده، يعني هو الواحد، ce qui fait 7 زائد 1. كيقولوا بان الثمانية c'est le nombre ديال la résurrection. كان السبعة هو ديال l'apocalypse، يعني ديال سال الفيلم، والثمانية résurrection، يعني شي حاجة غتبدا من جديد، شي حاجة اللي غتكون منورة اكثر. وفي هاد l'équilibre، كما كتلقى l'équilibre اللي كيعطي 8، كتكون هي الفرصة باش بان la multitude تنتشر، يعني المعدوديه الكبيرة تبدا كتنتشر، حيت كيف ما كتعرفوا l'infini في الرياضيات كنرمزوا ليه بواحد 8 طايحة بحال هكا elle est couchée. هذا هو الرمز ديال l'infini اللي ما كنعرفوش شنو هو، يعني tellement بزاف que ما عارفينش منين نشدوه. Alors que 8 ملي كيكون واقف، يعني c'est واحد بزاف ديال les unités، ولكن عارفين كلشي مضبوط وكلشي شاد بلاصتو. داكشي علاش l'énergie ديال 8 كتجي مزيان وكيكونوا هازين اكثر الناس اللي مثلا كيكونوا des comptables ولا خصهم يجيرو بزاف ديال ال data، فالمحامي، la justice، les chefs d'entreprise، الرؤساء ديال البلدان، يعني c'est un chiffre اللي قوي. وكيف ما كتعرفوا، كنا دوينا على ال tarot من قبل، le 8 هو ال symbole ديال la justice، يعني فيما كيكون هذاك، حيت la justice و l'équilibre راه كيمشيو مع بعضياتهم، ملي كتكون la justice 8 يمكن له يديفلوبي. Voilà، هذا هو la symbolique ديال 8. J'espère ما نكونش طولت عليكم. معكم اسماعيل و à très bientôt.